إذا رئيس حكومة ما نافع، رئيس حكومة ما حدا بيعرفه، لكن النواب ما بيعرفوه، النواب فايتين على أصل ما بيعرفوه. نحن تأييد للطائفة السنية، ينقوا واحد منيح محترم لا غبار عليه، نحن معه، بس هذا مين بيمثل؟ مين عم بيمثل؟ لون واحد، هيدا من لون واحد، نحن ما بدنا واحد من لون واحد. بعدين مين عينه؟ بسير بده يعينه ولا بتعرفوا مين؟